شتي كي رحنا انا وبابا المسجد، قالنا الامام: الذي يحسن على زوجته يدخل الجنه. يحسن إلى زوجته يدخل الجنة، مش على زوجته. ها صحيح، كلامه صحيح. واه هيا. ايوا، كيفاه انا باش نتزوج لازم تجيبي لي مرا. نجيب لك امرأة وانت شو دخلك؟ الإمام مش عليك انت. لا، قالنا، انت كنتي معانا باش تحضري، كنتي معانا، قالنا كاع الصغار والكبار. يا ماشي على الصغار، على الكبار. على الصغار والكبار. على المتزوجين كما بابا كما علاش قال لك الزوج الذي يحسن الى زوجته يدخل الجنه؟ ما قالش انتم، وعلى بالو بك صغير، انت ماكش متزوج. قالنا كاع يا دروك جيبي لي مرا، لازم تزوج. انا كي نموت بعيد الشر ندخل الجنة، يقولوا لي حبس حبس، وراها مرتك. يا لا، راك غلط، راك غلط. الامام ماشي عليك انت، الامام على الزوج، على اللي متزوجين، هذوك اللي ما يحسنوش يعني باش زوجاتهم. نتزوج دروك. خليني نكمل لك. الزوج اللي ما يحسنش لزوجته، معناها اللي مش هو مستهلي فيها، اللي يظلمها، اللي هذاك ما يدخلش للجنة. أما الزوج اللي ضل راجل، ضل عنده مرأة ويضل متهلي فيها وما يخونهاش ومعاشرها بالمعروف وكل شيء، هذاك يدخل للجنة. ماشي عليك انت، انت ما زلت صغير، انت ما انت مش قالنا كاع يا دروك جيب لي مرا، انا قالنا لا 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 لا، انا نقول لها كي نموت نقول لها حبس، يقول لي حبس حبس، وراها مرتي، نقول له ماما ما بغات تزوجني، بابا ما بغات يزوجني. يا لا، انت كي تكبر وتزوج. انا كي نكون كبير كنت نجيب شيباني، يكون مرتي ماتت الله يرحمها. لا، نزوجك. شوف، كي تقفل 30 سنة، يولي عمرك 30 سنة وتعود خدام، نزوجك باه تقدر تحسن لمرتك. قالنا كاع، قالنا صغار وكبار، surtout اللي قبل ما يولد يتزوج، في كرش ما يتزوج. في كرش ما يتزوج؟ هذه وين شفتها هذه؟ في كرش ما يتزوج، وين شفتها هذه؟ قالنا عليها الامام. قال لكم عليها الامام. ما تزيدش كاع تروح للجامع، صاي هذه رحتي خطره جيتي قلتي لي زوجيني، والله لا غايه.